يا شباب، رجعنا لكم بشجرة السفرجل. نقول لكم صباح الخير وجمعة مباركة على الجميع. الصبح ما يكمل إذا ما يكون أكو نسكافيه أو قهوة أو شاي بالمكان. أتمنى التوفيق للجميع يا ربي. أشوفكم على خير يا شباب. أكو هواية حسابات وهمية دا تصير باسمي MR مليون، نفس الهاشتاج نفس كل شيء، بس مو أني زين وهمي. فاكو ناس هواية تدزلي ليش تقتلنا، ليش انه ما تسوي تحالف ويانا. اول شيء التحالف عليه باند من الشركة، يعني راح يضربوك باند اذا تحالفت وياي، او انا راح يضربوني باند وانا ما اقدر اخاطر هذا المخاطرة. زين. وثاني شيء قبل كم يوم اني واكس كنا نلعب، وما اشوف لك غير اكس فنشوا، واني فنشت اثنين منهم. هذول الاثنين ما كانوا موجودين اصدقائهم يعني. فالميتين يقدر يسمعهم اكس ما فتح المايك لكن دي يسمع الميتين. فدا يهايطون ودا يقولون هذا يلا يلا مليون هياتهم بالسكول روح لهم منتظرينك هم وما ادري شنو. اني كنت برازوك، فاكو هذا الجسر ورا رازوك، والدائره كانت فوق رازوك، يعني هذا الجسر اللي ورا رازوك ماكو وراه اكو جبل. فاني رحت هناك على مود انتظرهم يجون للزون، وما اشوف لكم اثنين مثل العصافير يجون بسيارة جيب، وانا بيدي بي كي سي واستلمتهم بالبي كي سي، ما خليت نقطة بدم السيارة. وقفوا ورا كشك، اكو هناك كشك، فاستلمتهم اكس مربع شو اسمه قنابل بي كي سي يعلم الله. فشافوا انهم ما يقدروا لي، ما اشوف لكم غير اثنين يطلعوا لي بدون اسلحة ويقمزون، واني هذولا كانوا يهايطون واني دمي فاير. زين. واثنيناتكم اشيلكم بي كي سي ما ارحمكم هيجي. يقولون ليش تفنش واحد ما عنده سلاح؟ ادري اقعد العب وياك طاولي مثلا؟ شو المفروض اسوي يعني؟ يعني هسه اني ما ضربتكم زين واني دا زين، خلينا نفرض انه اني ما ضربتك. زين زين شنو المفروض نسوي؟ اقعد اتحالف وياك؟ اطلع للوب انا مضروب حظر، من يعوضني؟ انت؟ عمي ما اقدر اخاطر، احبكم كلكم بس لا حد يسوي هيج حركات. ترى هاي اللعبة الونسة اسمها باتل جراوند، يعني يا قاتل يا مقتول، صدق كذا. خلينا نصور من هاي الزاوية احسن، لا حد يسألني شنو هاي، شو تسموه. المهم خلينا نرجع لموضوعنا. طلعوا لنا بسالفة الهنجر اللي موجود بالحاويات، ينبطحون جوا زين ويقتلون شكو واحد بالحاويات. من هيك يعني بعد ما اقترب للحاويات، فيا ولد اي واحد تشوفونه مسوي هذا الجليتش اتمنى انه تسوون عليه ابلاغ، تكتبون جليتشنج او يوزنج جليتش. هسه راح اكتب لكم اياها على الشاشه على مود تعرفون شلون تكتبوها. السيرفر من يمسكه انه معلوماته مو نظيفه وبده يسوي شيء مو نظيف، مباشره حظر، حتى ولو ما مستعمل هكر مباشره يضربوه حظر. فاتمنى من كل واحد يشوف اي شخص مسوي جليتش ويقتل سكوادات بدون تعب، مباشره يضربه حظر وراح يتبند حسابه. يا ولد واحد سألني قال لي اكو حسابات باليوتيوب موجودة عليها اسمك مليون روزز، هاي حسابات تابعة لك لو شنو سالفتها؟ طبعا كل حساب ما موجود يم علامة صح ما موثق من قبل شركة يوتيوب. اني حسابي موثق مثل ما موجود قدامكم هسه، واي حساب ما موثق هو مو تابع لي ولا اعرف من صاحبه. بس حبيت اوضح هاي الشغلة، وهذا مثال على حساب ما موثق. ترى بحظي عرفوا كل الستوريات وكل كلام اللي حكيته وراحوا يدزولي ملقط وشنكال وقراصة وهاي السوالف. يلا همزين خلصنا من السالفة طلع وجهك. الله يعافيكم حبايب قلبي. يا اخي المرحلة اللي تمر بيها بالغداء والعشاء، خاصة من يكون عندك رز والحجية مسوي هواية رز، تقول لك اكل احشك قابل نذبه. زين، انت هنا تبقى مخير بين شغلتين، يا اما تحشك
يا اما تحشك، ماكو خيار ثالث. بحيث اوصل مرحلة الرز هنا من هيك اهز بطني احس انه دا يروح ويجي يسوي خش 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 خش. ما اعرف يعني معقول اني بس هيك وحدي؟ انتو همين هيك لو اني اروح اتعالج؟ طمنوني الله عليكم. احكي لكم فد موقف صار وياي. من امي كانت تسوي غدا، طبيت عليها قلت لها يوم مش عندنا غدا اليوم. كانت تقول لي ارجع لللوبي، قلت لها يوم والله فايت للمطبخ ما فايت بوشنكي. تقول لي بس قابل انت ترجع ناس لللوبي. والله المقطع اللي نزلته قبل شويه بالستوريات ذكرني فد مقطع من توم وجيري، من هذا التوم يوكل هذا الفرخ البطه زين. فاكو واحد هسه دز لي صوره مالته، هسه راح انزل لكم اياها. هذا كلش احبه والله. محبين توم وجيري طبعا. هذا يطبطب على بطنه يقولها ام ستافت مامي، عباله توم امه زين. شوفوها شوفوها بشرفي عندكم سوالف. طبعا هسه قبل شويه واحد دز رساله يقول لي زين انت من قالت لك امك ارجع لللوبي بقالت لك روح انطي اللايكات لاخوانك؟ قبل شويه اجوا من سالوا على الغدا وقلت لهم ارجع لللوبي. خرب ابليسكم على سوالفكم. الراد همين اعلمها اي شغله والله. السلام عليكم شباب وبنات، اتمنى الكل يكونوا بخير. الفيديو اللي وعدتكم بالبارحة راح انشره شوية اللوخ، ما باقي 10 دقائق او ربع ساعة وراح ينشر على اليوتيوب. صدقوني صدقوني من اقول لكم انه الفيديو من اطول به اكثر من يومين، المونتاج مالته حريقة. فيعني الفيديو كله حماس، مليان مدرعم، مليان كتل سحل نتل، شو تحبون ما تقولوها قولوها. هاي بعدك انت هنا لك مليون رز تشر فيديو، ارفع الشاشة يلا تعال. اكو كم رسالة تجيني تقولي ليش ما تجاوب على فلان وليش ما ترد على علان. اخويا اللي يحكي ورايا يبقى ورايا، واريدكم تقولوا له لك عمي هي قوة تريد توصل مستواي. ها ولا تنسون تقولوا له همينه. اي يا ولد اليوم انتم مستعدين للجلد والسحل والكتل والنثل؟ اليوم على البث المباشر الساعة 11 توقيت العراق والسعودية، ان شاء الله راح نبدا البث المباشر على الفيسبوك. تعالوا هناك خلونا نتونس كلنا سويا، ان شاء الله راح نونسكم. بيس اوت. نشرت مقطع جديد على الانستغرام، اريدكم تجون وتجلدوني بالقلوب، والمقطع الكامل مالته خليته بقناتي على اليوتيوب. اذا تحبون تشوفونه ارفعوا الشاشة لفوق.